ادعوا له بالرحمه. راكم تكذبوا على رواحتكم، انتم على بالكم بلي هاد الدعاوي كاع فيهم سحر خويا، كاع فيهم سحر خويا. Anormal anormal، انت حاجة تداوم عليها ما تقدرش تقطعها، ما تقدرش تقطعها. كاين ناس قطعت بلا طبيب، راك تسمع، بلا طبيب بلا طبيب. هاوليك هذا تاع البارح مسكين اللي كان يهضر، هذا مسكين déprima يا خو، هذا ما بقاش عليه هاوي خمو، ما قدرش. ال cas تاع البارح والله غير نعرفو، هذا ما لقاش عليه هاوي، هذا راحت له البنه تاع الحياه. قال لك انا خلاص وش اللي ندير؟ والشيطان كيفاش يدير لك؟ يربطها لك باللي انت راك على حق. كيفاش يدير لك الشيطان؟ يربطها لك باللي انت راك على حق، تولي تقول انا يا دوك نقتل روحي وانا ما قدرتش، وربي راه على بالي بلي راني souffrir وكذا. انت تربطها في حياتك، في راسك تربطها بلي انت راك على حق، هذا تكمل مع حياتك. هذا هو stage الوحش، سيد كمل مع حياته. يا علاش كمل مع حياته؟ من دعاوي الشر هادو، وكان ماشي دعاوي الشر هادو والله ما يصرالو هكا. شفت، يقول لك الانسان كي يخلط في حاجه، هذيك الحاجة تبقى تعلم فيه، يقدر يخلق هو السحر روحه، هو هو يقدر.